والو ما كاين غدا. راجعه بديك الزازه يا اختي والغوات ديال الدراري بقى ليا في راسي. المهم اختي هنا باش جاية باش دايرة بالي غزي في حياتي اللوي باش اختي على الاقل يرجع ليا راسي بلاصتو. هنا اختي غادي ندير لهم ماشي البيض ومطيشه، الله يجازيكم بخير. بطاطا بمطيشه والكفته البريستيج اختي. هو شنو الغدا الزربه ما داخله حتى 12 وغيتغداو مع الوحدة. اش بغيتو ندير لهم؟ سربيت ولدي هو الاول بعدا، هو الاول وما كلاش هادشي، كلا ماكله اخرى. قلت ليه انا اختي قلت لكم جاية فيها الهيمري الجوع اختي، ندغوم اختي ونخشي في وجه مطيشه حلوة. انا راه ما كرهتها غير بالبصله الحمراء وهكا ونغمس في الخبز وناكل. mais اختي ما يمكنش، لا يمكن هذا. المهم خديت تما البصله والثومه ومطيشه، غنديرهم هما الاولين يتشحروا. كثارت مطيشه وغنزيد اختي دنجاله والبطاطس قطعتهم هكاك شرائح. باقا هنا راه ما درتش العطريه كي كتشوفي، طلقات la sauce داكشي طاب. انا درت بطاطا كلشي مخسور، ما تهضريش بزاف الله يرحم بوك، راه كلشي مخسور. بقى تقول لي غسلي الخضرة وغسلي الخضرة، واش انا كطيب لهم الخضرة ولا غسيل؟ بغيتي اختي نقتلهم؟ بغيتي اختي كتقلبي لي على الحبس؟ ايوا المهم هنا العطريه كيف العادة خوتي ديال الطاجين. هاد المرة درت فيها الكمون، سكين جبير، وما كاين سكين جبير يا اختي، التحميره والتصفيره، زيت العود المزورة والملح والابزار راه كي تما، والتخليطه العادية. هنا غنمشي نسقي من العوينة، ما لقيتش الماء حدايا، وجيت اختي خليطي وجليطي ولوحي عليها اختي هذيك العطريه. وهنا اختي غنجيب الكفتة اللي خرجتها الصباح قبل ما نمشي، لقيتها décongelée. غاديك التخليطه اللي درت ديال العطريه، ونبقى اختي نقراها كل وحده نعطر لها بغدا. واش مثلا قبينا كنقول لك جاية ميته بالجوع، ما نقولش لك اختي فيا الجوع ونبقى نزيد، خاصني نسربك. دورت اخويتي ديك العطريه درتها هكاك، خلوطت وجلوط ديك الكفتة. غادي ندير هاد واور، هادي اختي جربيها راه كتجي زوينة ومعلكه وبنينه، ما نقولش لك عليها. ومن بعد اخويتي دوري اختي ديك الكفيته ما بين يديك ولوحيها في الطاجين. صافي هادشي اختي اللي درت انا، راه الزربه الزربه. وكي قلت لكم جاية ضاري راسي الشك ولا ما كيفاش تشك عليكم راسي اختي، ما فهمتش، كنخرج الزنقة كيضرني. ها هي اختي مني طابت، زدت اختي الفرماج المفرمج اختياري باش نزيد عليكم نزوق على الحالة ونبان راني دايرة حاجة واعرة، واصلا جات واعرة وجات بنينه قسما بالله. غدا الزربه في نص ساعة كان واجد. وهي السلطة المقبلات ما درت والو، دخلنا في هادشي direct اختي طول عرض. الخبز كان معجون من البارح، واختي نوض ضربتها من عساق، استريحت اختي مع مخي اليوم راه جيت ديخه. شوفي la sauce.